Thank you.
Thank you.
كان يناسب العظيم. العروس والعريس يحبوا يرحبوا فيكم انتوا اهلهم واصحابهم. نحن مجتمعين اليوم كشهود قدام الله لنحتفل بزواج جوال وبير. انتوا يلي بتعرفوا اشكم بتعرفوا قد ايه اليوم هيدا بيشهد على امانة الله بحياتهم. مع انه جوال وبير من ثقافتين مختلفة، ايمانهم المشترك بيسوع المسيح هو يلي بيوحدهم. جوال وبير عم ينتقلوا من حياتهم القديمة ليتحدوا بحياة جديدة رح يشاركوها مع بعض. وبيعرفوا انه حياتهم رح تكون حلوة لانها رح تكون مبنية على المسيح. غلطتهم الوحيدة هي انه حبهم البعض رح يعكس حب المسيح لإلهم. عشان هيك نحن هون تنحتفل ونشترك كلنا سوا مع جواد وبر في هالسر العظيم اللي هو الزواج. The bride and groom would like to welcome you, their family and friends, on this very special occasion. You are gathered here today as a community of witnesses before God to celebrate the union of Bill and Joel. For those of you who know their story, this day is a testimony to their shift to the faithfulness of God. Two people from different cultures and backgrounds brought together by a shared faith in Jesus Christ. This covenant of marriage was not entered into lightly. Bill and Joel will be leaving their former lives and be uniting as one in a new shared life together. This life will be unique because it will be built on Christ and God will be at its center. Their desire is that their love for one another might reflect the love that Jesus Christ has shown them, that their lives might reveal that God has saved them and that he continues to transform them. So we come to celebrate and participate together in the joining of Bill and Joel in the wonderful mystery of marriage. وإشفينيهما والمدعوين كافة الرجال والأطفال
الأنسباء والعقار كما بلغت بمراحلك الغزيرة الأبرار وبنيهم ونسأل لك المجد الآن وإلى الأبد. والأمان لجميعكم.
الزواج نمرة ويليام جويل خلوني بدهم يعملوا مقدمة بالانجليزي فإذا مقدمة بالعرب يعني شبين أحد الشبين بيحكي عربي منيح يا ريت بعرف تحكي انجليزي مش ما هو بيحكي عربي على كل اللغة قبل ما تكون عرب أو إنجليزي هي لغة المحبة الله محبة الله حكينا كلمة بقلوب وبعقول وبمحبة وببيتنا وبكل معنا من مثل ما قلت مش صدفة بتلاقي جوالي بويليام ويليام التقوا بإرادة الله بدعوة من الله لحتى يبنوا معا عنه واليوم عم يحققوا هالدعوة التالي ما سمح فبدهم يعطوا محبتهم لبعضهم من خلال كلمة بيقولوها نعم رح يقولوها للكاتب ورح يقولوها لبعضهم البعض قبل ما الكاتب يبارك هالنعم يرفعها إلى مكان السر كلنا نحن موجودين هون لحتى نقول له قدي نحن بنحبه لجوال لبن وقدي بيني معنا هالمجي من امريكا بلاد الغنى والمجد الى بلاد مثل ما هي بلادنا هوني كثر خيرهم يقبلوا فينا ويقبل فيهم هيدي كمان محبة متبادلة والله اللي فوق جميعنا كنا أمريكان أو إنجليز أو فرنساويين أو كلنا سوا عند الله مواطنين بوطن واحد هو السعر هاي بيهمني أهم شيء بدي أختصر كلمتي بدي بارك أولا للعروسين بدي بارك للأشابين اللي شايفين هالمرة شيء غير اعتيادي بجوز هاي ثلاث أشابين وثلاث شكينات بجوز كل الأشابين بدي بارك للبي والأم بدي بارك للأخوة والأخوات للأجداد للأعمام للعمات لكل الأنساب والأقارب والأصدقاء باسمنا نحن هون برأيي باسم جوتنا باسم مجالسنا باسم حركاتنا كلها إن شاء الله بدي اقول للعروسين انه مجد مار شرقي غطى لبنان وغطى كل الكون واليوم عيد مار شرقي بتلاقوا في صفحه خاصه لمار شرقي هالقديس اللبناني بنطلب منه يحفظ العرس اللبناني الامريكاني ويكون شفيعه كل سنه يتذكر ذكرى العرس دائما الابنة كمان وبيسوى يضل الذكرى منذوجة مع بعض البعض إلى العمر والطول رح نوقف كلنا نستمع إلى أخذ الرضا ثم تبادل الرضا العرس أيها الابن الحبيب ويليام أتريد أمام الله هذه جوال الواقفة هنا زوجة لك؟ نعم. وأنت أيتها الابنة المؤمنة جوال أتريدين عبد الله هذا ويليام الواقف هنا زوجا لك؟ نعم. قالوا العرسين نعم وعلى الطريقة التي بتبادلوا كمان العرسين أرضى هني مع ذلك. I bow. Take you, Joelle, to be my wedded wife. And I do promise and covenant before God and these witnesses to be your faithful and loving husband, to love, honor, comfort, and cherish you in joy and in sorrow, for richer and for poorer, in sickness and in health. From this day forward, forsaking all others, I promise to be yours and yours alone, as long as we both shall live.
I, Joel, take you, Bill, to be my wedded husband. And I promise and covenant before God and these witnesses to be your loving and faithful wife, to love, honor, comfort, and cherish you in joy and in sorrow, for richer or for poorer, in sickness and in health. From this day forward, forsaking all others, I promise to be yours and yours alone as long as we both shall live. حط ايديكم على الانجيل. على اسم الثالوث الاقدس الاب والابن والروح القدس الاله الواحد الحقيقي. قد زوجنا ابننا ويليام بابنتنا جوال بيد الله وكلمته، وبذلك العهد الذي قامت به السماء والارض والجبال والتلال والبحر واليبس، وبذلك العهد الذي بقرر صار بابراهيم ورفق باسحاق ورحيم بيعقوب على ان لا فراق لاحدهما عن الاخر، فانه طوال حياتهما لا شيء يفرق بينهما. امين. ابسط يا رب يمينك وبارك هذين الختمين اللذين نعطيهما لعبديك هذين، قدسهما بكلمتك. انا عبديك اللذين يلبسانهما علامه شركه الزواج بأن يكونا سورة لفصليهما، يحفظان من كل الأضرار، وتشرق عليهما نعمتك، وتباركهما يمينك المملوءة مراحم، فيفرحا ويرتلا المجد والشكر الآن وإلى الأبد. آمين. Thank you.
لأن يقبلوا منك المكافأة الصالحة والحسنة عندما يدعى كل إنسان للدينونة الرهيبة أمام عبدك، فيخرجان لقائك بالفرح ومصباحهما مضيئان بأعمال البر بصلوات البتول القديسة مريم وجميع القديسين. آمين. الله الذي بارك يهوذا فصار المسيح لصلبه، هو يباركك أيها العريس، ويباركك أيها العروس، ويبجلكما لإكليل المجد. هو يبارك هؤلاء الأشبين ويحفظ هذا الجمع الحاضر بصليبه الظاهر. ولنطلب من الله أن يبدأ العروسان حياتهما الزوجية وينهيانها بالبرارة، ويلدان بنين يرضون الله في هذا العالم الزائف، ويبلغان في العالم الذي لا يزول ميناء الحياة الأبدية. آمين. ليرافقكم الله جميعا من هيكله المقدس، ويحفظ أجسادكم ونفوسكم، وليكن لكم سورا فيقيكم من فخاف الشرير، وينسيكم طوال أيام حياتكم من الحرب والجوع والناس الأشرار، وليؤهلكم لأن تسمعوا منه يوم ذلك الصوت الكلي العذوبة: هلما يا مبارك أبي أثر الحياة الأبدية، الآب والابن والروح القدس، لك المجد إلى الأبد. آمين. ويليام جوال هلا صاروا اثنين بواحد، ربنا جمعهم بسر الزواج، وما جمعه الله لا يفرقه الإنسان. إن شاء الله تكون دربهم كلها زهور ونور مثل ما كان دربهم إلى المذبح، وهيدا شيء مثل اللي باسمكم جميعا وباسمنا. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
time. Life's a dream. We are dreaming. Race the moon, catch the wind, ride the night to the end. Seize the day, stand up for the light. I want to thank you.
Thank you.
Take a ride on the water.
مش Thank you.
intention, love divine. All my rolling tempo is. Tell me you say yes to me. Tell me quando, quando, quando. You mean happiness to me. All my rolling tempo is. Yes, every moment of the day. Congratulations and celebrations. Well, I tell everyone that you're in love with me. Congratulations.
congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know I'm happy as can be. I was afraid that maybe you thought you were above me, that I was only fooling myself to think you loved me. You couldn't live without me. That round about me, you wanted to stay. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. Thank you.